اسمحوا لي، احترموا الموجودين، الطرفين احترموا الموجودين. انا عضو مجلس محافظة مثل المنطقه، انا متفاهم ويا قائد فوج على سياق العمل، وانا داق لكم قاع حتى انقل الفوج. ابو زياد، ابو زياد، بس مرخصتك اخوي، احنا بالنسبة لنا هذا الموضوع من 2003، من 2003 ما حد قدر يحرك طابوق. من المناشدات اللي وصلتنا من اهالي اللطيفيه حي القادسيه، طبعا هذا الفوج باللطيفيه بحي القادسية من 2003 سياج الفوج متقدم على شوارع المنطقه، وهذا الشارع، هذه البيوت ما يقدرون يدخلون لبيوتهم، ما يقدرون يطلعون لان السياج متقدم. والحمد لله والشكر، بمساعدة قائد فرقه 17 والسيد امر اللواء والسيد امر الفوج مشكورين. نحن ما حد لها نطرق خشما يتعدانا، دول احنا ما حد لها نطرق خشما يتعدانا، طبينا وما حد لحقانا، والحايط يذكر من بانا. هو هسه كله راح يجيب. انفوسنا.